السلام عليكم. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نعالجوا واحد الموضوع ديال التنويم الإيحائي عند الطفل، l'hypnose chez l'enfant. l'hypnose c'est un aide thérapeutique، يعني كيعاون الطفل باش انه يعني يعالج بزاف ديال المشاكل اللي كتكون عنده، surmonter beaucoup des difficultés chez l'enfant. تقولوا لي شنو هما هاد المشاكل اللي ممكن انهم يكونوا عند الطفل؟ كاين المشكل ديال الخوف، ديال القلق، ديال الحزن، يعني لا بور، لونكسيتي ولا تريستيس، والحزن اللي كيكون ناتج عن بزاف ديال بوكو ديفينمون اللي كيكونوا وقعوا للطفل. مثلا هاد لي زيفينمون اللي يقدروا يكونوا مثلا لا سيباراسيون ولا لو ديفورس دي بارون، باغ اكزومبل لو دو، يعني الحداد، مات ليه كلكان دو بروش، يعني شي حد اللي قريب ليه، يعني خاصنا نعالجوا هذا البروبليم هذا. كاين مشاكل ديال دادابتاسيون سكولير، يعني مشاكل كتكون متعلقه بالمدرسه، مثلا ما كيكونش عنده واحد التاقلم، ما كيتاقلمش دغيا في المدرسه ديالو، خصوصا الا مثلا بدل المدرسه ديالو او بدل لي زامي ديالو. كاين مشاكل اخرى كتعلق مثلا كيكون عنده الخوف، مثلا ان اكت ميديكال، باغ اكزومبل ان فاكسان، كيخاف انك دير ليه الشوكه، او كيخاف من لي سوان دونتير، يعني كيخاف انه يمشي عند طبيب الاسنان. الهيبنوز كتساعدو انه يتعالج من هذا المشكل هذا. لي فوبي، يعني لي فوبي اون جينيرال. كاين مشكل ديال التبول اللا ارادي. الا كان التبول الارادي، مثلا كان تبول لا ارادي السبب ديالو ما كيكونش سبب عضوي، يعني ما كيكونش ان بروبليم فيزيك. الا كان سبب عضوي ضروري من كيكون تدخل ديال الطبيب وتاخذ العلاج ديالها، يعني عضويا وكل شيء عاد، وكيكون فقط لاكومبانيمون، يعني المرافقه بالهيبنوز او ميم طون. اما الا كان مثلا مشكل غير نفسي، الوغ كيكون تدخل ديال التنويم الايحائي كيكون عنده واحد ليفيكاسيتي. تقولوا لي شنو مثلا علاش الطفل كيكون عنده انه سهل انه يتعالج بالهيبنوز؟ الوغ الطفل ممكن انه يتعالج سهل بالهيبنوز لان الطفل اصلا كيعيش في الخيال. يعني ديما الطفل كيكون عنده، سواء البنيتات كتكون توجور elle rêve d'être une princesse, une mariée par exemple، ديما كتحلم راسها انها لابسه اون روب زوينه وهي اميره، او انها عروسه، او وبالنسبه للغارسون ديما كيبغي يكون هو ان شيفاليي ولا سوبرمان، ولا يعني ديما هم عايشين في ليماجيناسيون، ديما عايشين في الخيال. وكيكون سهل بالنسبه للثيرابيوت انه يخدم مع ان انفون. وبالنسبه لي سيونس ما كيستهلكش الطفل بزاف ديال لي سيونس، ممكن سيونس وحده او جوج ديال الحصص كافيين ليه، وكيكونوا سيباري بليزيور سيمين. و l'enfant في لا سيونس ديبنوز ممكن انه يتحرك، il peut bouger, il peut parler، يعني sans problème، mais هو elle est toujours كيكون présent avec toi، يعني كيمشي مع لو ثيرابيوت في حيت الهيبنوز هي كتعتمد على ليماجيناسيون، والطفل عنده ليماجيناسيون، يعني كيسهل علينا لا ثيرابي. بالاضافه الى ان بالنسبه لي سيونس ديبنوز، في لا سيونس الاولى كتكون لاكومبانيمون ديال لي بارون فواحد لا دوري، ومن بعد كنخدموا مع لونفون تو سول. ومن بعد ما كيكونش الحضور ديال لي بارون في لي زوتر سيونس، ولكن فريمون الخدمه مع لا ثيرابي ديبنوز مع ان انفون اللي تري فاسيل، وهو كيعطينا كما نقولوا بالدارجه كيعطينا الطوع، لانه هو عنده الخيال ديالو واسع وعنده ليماجيناسيون وسهله عنده لا غيريزون. نتمنى من الله سبحانه وتعالى انني نكون عطيتكم واحد جي كلاريفي ان تي بو لو رول ديال الهيبنوز عند لونفون. والحلقه ان شاء الله مره اخرى في حلقه مقبله باذن الله. الى اللقاء ونهايه اسبوع سعيده.